نبداو في l'émission تاعنا في اول rubrique بول وول. rubrique جديدة اول مرة باش نعملوها، خلينا نفسر لكم le principe ساهل ياسر. لهنا كيف ما تشوفوا بجنبي حيط ال wall فيه plusieurs امبيل البول، ولهنا في يدي عندي زوز فلاشات باش تخرجوا زوز، باش تخرجوا زوز. باش نسالكم انا اسئلة، اللي جاوب صحيح عنده الحق يرمي الفلاشات باش ينقب الامبيل pour découvrir، باش نجموا نعرفوا شكون العبد اللي مخبي وراء الامبيل هذوما. واضح؟ Public واضح؟ واضح. C'est bon، يلا خلينا نبداو بال groupe الاول. اجاو معايا نزار وبيكا. Donc باش نسالكم انا، واللي يجاوب صحيح هو اللي عنده الحق. الاسئلة صعابه؟ لا، ثقافة عامة. سهل على الاخر. انا هو اول نهار في فيفري. Le premier. Le premier. Voilà. سهلة برشا. حاجة سهلة. باهي يلا امشي تشاتك عندك. واو. يلا. خسر خسر. السؤال اللي بعده. Le premier. ها؟ لا مش le premier، السؤال اللي بعده. كي تكتب 11 قداش فيها من واحد؟ خمسة. لا قلتها قبل. قلتها زوز فرد وقت، قلتها زوز فرد وقت. زوز فرود انا. النحلة شتاكل؟ عسل. بالله. لا. نوارة نوارة نوارة. رحيق الازهار. سوشي. قلتها صحيح. برا عندك فيك يلا. بيكا بيكا تنجمش تقول لنا توا هكا، اي ولا بالغازر خاطر انت quand même معناتها فلقت امبوله bien placée. خافت نظهر انا ولا تظهر انا، تظهر ال dentiste نتاعي زاده. اي تشبه لها برا. اي اي اسمعني، انت مادامك فلقت عندك الحق تزيد ترمي واحدة اخرى. يلا عليه خاطر ريت ربي ريت يا ميمه يا ميمه. لا السؤال اللي بعده، البقرة شنو تشرب؟ حليب. ماء. لا ماء ماء. لا لا غلطت غلطت انت صحيحه. يلا عندك بيكا امشي. بيكا عرفتي شكون؟ يظهر لي انت بالحق بيكا. ليه en fait من ايوا لا ايوا لا، وخروا شوية وخروا شوية. باهي ما لقيتيش، نكمل السؤال اللي بعده. راجل الدجاجة، راجل الدجاجة شنو يتسمى؟ راجل الدجاجة شنو يتسمى؟ سردوك. سردوك bien. Normalement هكا بيكا. ولا سعدي ما نعرفيش. نعرفها يا بيكا نقول لك ايش. لا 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 خليها هي. لا لا لا. اسكت بيكا. ليه ما تدزنيش؟ نزار كان انت عرفت لو عندك الحق بتجاوب. باهي. انت عرفت ولا ايه؟ عرفت. Sûr؟ وما نعرفش الاسم. نعرف الخدمة. استنى ليه كي تقول لي هي معناتها شكون مش لازم نسم صحيح؟ استنى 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 استنى. نسال سؤال اخر كان نجاوب صحيح نزار عندك الحق تجاوب. ابعت. بنزرت فيها بحر اي ولا؟ اي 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 لا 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 والله حيالة لا. OK قداش من نجمة في العالم التونسي؟ واحد. هو عنده نزار افلق واعطينا شنو تعمل. يا رئيسة اوكرانيا. رئيسة اوكرانيا. هي اسمها ما نعرفش اسمها صعيب. ماكش بعيد ماكش بعيد ماكش بعيد ماكش بعيد، بلاد مش بعيدة. كوليندا كوليندا كوليندا. لا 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 لا. رئيسة اوكرانيا ما نبدا فيها. هي دقيقة استنى، اسمع كوليندا صحيح، اما هو قال رئيسة اوكرانيا، ماهيش رئيسة اوكرانيا. ما تقولوش شكون، ما تقولوش شكون، رئيسة بلاد أخرى مش بعيد على اوكرانيا. بيكا منا بيكا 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 امشي منا. السؤال اللي بعده، شنو هو النهار اللي يتعدى فيه برنامج نهار احد؟ نهار احد. نهار عندك خواسي خواسي. اعطيني réponse. خواسي خواسي ال présidente نتاع كرواتيا.